السلام عليكم تابعينا الكرام. بعد مشاهدة الفيديو وإذا كنت مسلما لا تنسى اللايك والاشتراك بالقناة حتى نعرف عدد المسلمين في هذا المقطع. اقترب خروج الدجال. في الإسلام المسيح الدجال هو شخصية تعتقد أنها ستظهر قبل يوم القيامة. وفقا للتقاليد الإسلامية المسيح الدجال هو شخص يدعي أنه المسيح المنتظر ويدعي النبوة، ولكنه في الحقيقة يكذب ويخدع الناس. يعتقد أن المسيح الدجال سيكون لديه قوة خارقة ويقوم بأعمال غريبة ومدهشة لإغواء الناس واختبار إيمانهم. وفقا للعقيدة الإسلامية يعتقد أن المسيح الدجال سيظهر في نهاية الزمان وسيستمر في النشاط حوالي 40 يوما، وسيكون وجوده اختبارا كبيرا للإيمان، حيث سيجبر الناس على اتباعه وإثبات ولائهم له. ولكن المسلمين يؤمنون بأنهم يجب أن يقاوموا الإغواء ويبقوا مواظبين على الصلاة والإيمان بالله. تعليمات الرسول محمد صلى الله عليه وسلم والكتاب المقدسة الإسلامية تحث المسلمين على الاستعاذة بالله من المسيح الدجال والابتعاد عنه. يعتقد أنه في النهاية سيتم هزيمة المسيح الدجال على يد النبي عيسى عليه السلام عندما يعود إلى الأرض ويقاتله. ذكر العلماء ما يزيد عن 50 قولا في معنى المسيح، وقالوا أن هذا اللفظ يطلق على الصديق وعلى الضليل الكذاب، فالمسيح عيسى ابن مريم الصديق، مسيح الهد، يبرئ الأكمه والأبرص، ويحيي الموت بإذن الله. والمسيح الدجال هو الضليل الكذاب، مسيح الضلالة، يفتن الناس بما يعطاه من آيات كإنزال المطر وإحياء الأرض بالنبات وغيرهما من الخوارق. وقال العلماء في سبب تسمية الدجال بالمسيح إن إحدى عينيه ممسوحة، وقيل لأنه يمسح الأرض في 40 يوما. والقول الأول هو الراجح لما جاء في الحديث الذي رواه مسلم برقم 5221 عن أنس بن مالك قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدجال ممسوح العين مكتوب بين عينيه كافر. وفي حديث أنس رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما بعث نبي إلا أنذر أمته الأعور الكذاب إلا إنه أعور وإن ربهم ليس بأعور وأن بين عينيه مكتوب كافر. رواه البخاري برقم 6598. وفي رواية: ومكتوب بين عينيه كاف فاء راء. مسلم برقم 5219. وفي رواية عن حذيفة: يقرأه كل مؤمن كاتب وغير كاتب.